بالثورة كان عنا كويز نايت عاملين مثل لعبة بكوبراتيف أنا ضمنها، وهي كوبراتيف بتهتم بشؤون النساء وبنحكي عن هدول المواضيع أكتر. بلشوا يحكوا خلال النهار إنه إيه يلا ننزل يلا ننزل. ما كتير أخذنا وعطينا لأن كان إلنا أصلاً فترة يعني كل أسبوع أو كل أسبوعين عم نعمل مسيرة كان بخصوص حق العمل، قانون العمل بلبنان، وإن كان لغير أسباب. فما كتير أخذنا وعطينا وكنا شوي تعبانين إذا بتذكر منيح. فرجعنا على البيت، شفنا الصور، شفنا الفيديوهات، وما قدرنا نبقى بالبيت. دغري حكينا بعض مثل ما نحن كنا لابسين يعني تياب سهرة، بعد منا لابسين كعوبة، كملنا دغري على الشارع. وكان شي خيالي، ما كان حدا متوقع يصير اللي بده يصير. طلعينا من الساحة! ما كنا عم نلحق نغسل، كنت ارجع على البيت ما في مي، عصب ارجع انزل على الساحة. يعني بتذكر نهار بالتحديد طافت علي، رجعت على البيت مبهدلة وبدي البس، بدي غير تيبي، بدي احاول غير تيبي بسرعة احسن ما انضر. ما في مي او ما كان في كهرباء كرمال اعلي الاذان. فعصبت انه انه كان شيء ما عم بقدر استوعبه. وهلا ما في الاقي لك الكلمات للشعور المستفز انه ما عم نحكي هلا عم نحكي بالموضوع. ما كنت عم فكر ابدا بلبسي او بهويتي، انا نازله لان بتعرض لاشياء من وراء هويتي الكويريه طبعا، بس كمان نازله لاشياء بعد بديهه اكثر من هيك، يلي هي مي، طبابه، كهرباء، حقوق بعد بديهة أكتر من حقي إنه أكون مع شخص بحبه، أو حقي أكون عم بكون نفسي. قبل هيك حقي أكون إنسان ما كان موجود. أنا كنت نازلة لحالي اكشلي، بس رفقاتي اللي كانوا معي كلهم كانوا كوير أو ترانس أو إلى ما هنالك، يعني من الكوميونتي. ف كمشهد كنا واضحين زيادة بالنسبة للعالم. بدي كمان أطالب بحقوقي أنا كمان كامرأة، بدي طالب بحقوقي كإنسانة عابرة، بدي طالب بحقوقي كإنسانة بايسكشوال، مش بس كمان كقصص اللي أنا بدي إياها إنه كمواطنة عادية، مش بس الأكل والشرب، كمان في حقوق تانية كمان لازم أحصل عليها، اللي هي إنه أنا بكون عندي الحرية إنه أعبر عن حالي، يكون عندي الحرية إنه أنا أتعامل مثل أي حدا تاني بهذا المجتمع. فهيدي واحدة من الأسباب الأساسية إنه نزلت لشارك بهذه الثورة، لأنه بحس إنه نحن إذا نزلنا وكلياتنا شاركنا وصوتنا كان موجود، حنقدر نعمل شيء، حنقدر نعمل تغيير بعدين. مجرد الوجود كان مشاركة كتير فعالة، يعني مجرد وجود هيك أنماط من العالم اللي بتعتبرها شيء جدا غريب أو غير مرحب فيه أو إلى ما هنالك، كان مشاركة بحد ذاته، من تلقي الأسئلة والرد على الأسئلة اللي كانت عم تطرح علينا. يعني كنت حاسة إنه بالمحيط اللي أنا كنت موجودة فيه على القليل كنت حاسة بأمان، خصوصا خلال أول يوم. هلا بعدين لاحقا لما بلش انه يفوتوا ناس من برا، لما بلش يفوتوا الناس اللي تابعين للانظمه تاعيتهم، هول الناس اللي كنت عم حس منهم انه حصل معي تحرش منها على اساسه، بس مش من الناس المتظاهرين، من الناس اللي كانوا جايين من برا. ف بالمبدا كمان يعني الجروب اللي كان موجود محاوطني، امن لي الحمايه، ساعدني انه ما حدا يقرب صوبي. كمان حتى كنا عاملين كمان مع حلب، كان في مثل خيمه عاملينها لل جي بي تي، المجتمع الميمعين، كنا كاتبين عليها بالرينبو كلنا يعني كلنا، وبشكل مبهم، بس كل شخص ينتمي الى مجتمع الميمعين كان عم يشوفها، كان عم بيفهم انه انه هذه الخيمه لنا. فكنا عاملينها هيدي انه مثل مجال للعالم في حال صار معهم تحرش، في حال تعرضوا لاي شيء، كانوا انه بيقدروا يجوا لعنا، ونقدر نساعدهم كلنا ونعمل لهم سبورت، او في حال حدا عم بيزعجهم بنروح منه يجوا لهذا الشخص نقول له انت عم تزعج. وهذا الشيء اكشلي صار. كنا نتعرف على عالم جديده تحت من الكوميونتي، دائما نكون عم بمحطات معينه واقفين. انا جربت ما اكون مركزه بمطرح معين، انه ضلنا عم نفوت بكل الاجواء، لانه كلهم صاروا يدبوا جروبات. جربت حاول ضلني موجوده بكل جروب حتى، بس اوكي كان شوي ما بعرف شو كنت عم بعمل بالضبط، بس كنت بدي اكد فكره انه
نحن نفس الشيء، وانه العالم اول ما تشوفني يمكن ما تعرف انه هيدا من الكوميونتي، بس بعدين بس نصير ناخذ ونعطي يعرفوا انه اوكي ما نكون بعاد عنا، ما نكون غربة، ما نحن نفس الشيء، مش مختلفين عن بعض. هذا الشيء اللي كنت حاول وصله. اكيد في عالم من رفقاتي تعرضوا لاساءات تحت بسبب شكلهم يعني. وجودي بهذه الثوره، وجود انه هذا الكم الهائل يعني من المجتمع المعين موجود بهذه الفعاليه، موجود بهذا الحماس، بهذا المومنتم الموجود اللي كان موجود عليه بوقتها، عطاني يعني دافع كبير لقدام، عطاني حافز كبير لقدام انه لسه في مجال نعمل شيء، لسه في مجال انه كلمتنا تكون مسموعه، لسه في مجال انه نعمل وجود لنا بهذا المجتمع. ممكن مش هلا بهذه اللحظه، بس انه البذره موجوده ولازم نضلنا عم نشتغل، ولازم انه ما نخلي هذا الشيء يوقف ابدا. يعني انا اللي كنت قارنه انه عاده العالم لما اكون ماشي على الطريق ويسالوني انت شاب ولا بنت بطريقه المسخره والمحاوله الاساءه بقدر القطه، كان السؤال مختلف كليا تحت. يعني العالم اللي تحت بالمظاهرات كانت عم تسالني انت شاب ولا بنت، كانت بطريقه استفسار اكثر، انه مستغربين يعني بدهم يعرفوا. انا الشيء الطبيعي اللي كنت لهم انه مثلا ولا وحده او الاثنين سوا، او بلش اسال يصيروا يسالوا اكثر وانا اصير جاوب اكثر. فايه كثير مرق قدامي مواقف انه كانوا مهتمين يعرفوا انه انتو شو وليه بتضلكم مجمعين مع بعض وعشو عم بتطالبوا وليه مطالبكم غير مطالبنا. وهون بيجي دوري انه نصح هيدي الافكار انه لا نحن مطالبنا مش مختلفه. كان في اوقات انه وين كانوا الاشخاص يعاملوني كرجل، وبهيدا الشيء كان شوي بخوف، لأن كان في العنف يلي بتشوفه بين رجل ورجل يلي عادة بمجتمعنا منه موجود تجاه مرأة، لأن مرأة ما بتضربها أو مرأة ما بتتعرض لها بنفس الطريقة. فكان شوي مفاجئ إلي، يعني نوع من العنف أنا مني مواجهته قبل، ما بعرف أتعامل معه قبل. بنفس الوقت إجا معه privileges معينة، وإن حسيت حالي شوي أكتر بأمان من ناحية جنسية يمكن. أي كلب منكم لعشني من شعري؟ أي كلب؟ أي كلب؟ فو على هيك دولة! فو! كلاب! بعدوا عني هدول! لا لا بعدوا عني! بعدوا عني! بعدوا عني! مش لحظة! مش لحظة! ما بحق لكم! ما بحق لكم! ما بحق لكم! في عنف من الدولة، في عنف من الطريقة اللي بيطلع فيك، يعني العنف اللي بتشوفه عنف مع رجل كان واضح من الأشخاص يلي بالقوى الأمن أو هيك، يعني في هيدا إنه شو أنت أو شو أنت أو فله من وجهي، يعني إذا شاف امرأة ما بظن كان بيعملها نفس الطريقة، كان في عنف معين من هدول الأشخاص. يلا سوري يا بيروت! يلا سوري يا بيروت! ويا لبنان ويا مسكين وضحكوا عليكي أسمنتين، ويلا سوري يا بيروت! ناسيين ومش ناسيين! مش ناسيين ومش ناسيين! بدنا حقوق المثليين! بدنا حقوق المثليين! ومش طالعين ومش طالعين! مش طالعين ومش طالعين! من هالشارع مش طالعين! من هالشارع مش طالعين! علي الصوت وعلي الصوت! على الهوموفوبيا ببيروت! ليك هيدا من أنا وصغيرة، كنت مش أنا وصغيرة، إنه من كم سنة لهلأ كنت كتير فكر إنه وينن الأشخاص من هيدا العمر معين، من فئة عمر معين، وما كنت أعرف وين. وكان حتى مثل discussion أنا ورفقاتي، أنا وشخصين ثلاثة، إنه وينن الكوير وومن من هيدا فئة العمر، وينن ما بنشوفهم بالمرمخايل، ما بنشوفهم بالجميزة، ما بنشوفهم بالمساحات يلي عادة هي آمنة إلنا بحد معين.
هلا ما بعرف وين هن، بس بعرف انه شفتهم بالثورة وحبيت انه شفتهم بالثورة. حسيت انه يمكن قبل ما كنت شايفة انه عندي مصير بلبنان، عندي future in Lebanon، لان ما كنت شوف هالاشخاص يلي هن اكبر مني ما بعرف بالاربعينات خمسينات بهيدا الايج رينج. كنت حس انه منهم موجودين. حس حالي انه مش حس حالي بس انه حس انا والجيل اللي شوي اكبر مني ما في غيرنا، ما في قبلنا، او يلي قبلنا يا فلوا يا جوزوا او هن تجوزوا. يعني قصد انه خلص انه you need to live a certain way to survive in a country like this. كرمال يجيك حقوق معينة، كرمال ما تنتسى من دولة ما عندها حماية لأشخاص مسنين وغيره وغيره. ف it was nice to see them, to know they exist here. It was very comforting. Yeah. Yeah. صراحه كثير انبسطت يعني، لانه حسيت انه فعليا نحن انه ننتمي لهذا المجتمع، فعليا نحن انه بفتره من الفترات انه كنا جزء لا يتجزأ من هذا المجتمع، والعالم كانوا حاسين فينا ونحن كنا حاسين بالعالم. فكنت كثير مبسوطه يعني. واحده من الشغلات اللي صارت وخصوصا اول يومين انه كانوا عم يطالبوا انه النسوان يكونوا على الخطوط الاماميه. فانا ما كان معي خبر اول شيء، كنت عم بتظاهر عادي، بينط لي حدا بيقولوا لي انه بليز النسوان ينزلوا على الخطوط الاماميه، نطلب منكم. فحملت حالي ونزلت، لقيت شي 4-5 خطوط كلياتهم نساء، في ناس بعرفهم ناس ما بعرفهم، ناس من مختلف الباك جراوندز، من مختلف الخلفيات، ناس محجبين ناس مش محجبين، وكوكتيل مميز من نساء من جميع اطياف المجتمع، ومن ضمنهم امراه عابره بالنص قاعده كمان عم تهتف معهم. بهيدي اللحظه طلعت هيك انه واو، انبسطت انه اوكي، انه انا كوني انا كامراه، ودائما انه بحكي عن حالي انه كنا عم نحارب بالاساس من اول، انه انا كرمال انه اوصل لانه لانه يعترف فيني المجتمع كامراه. بهذه اللحظات حسيت حالي انه فعلا المجتمع اعترف فيني، انه فعلا انا وعد يعني مثل ما انا مفكره حالي، مثل الصوره اللي انا شايفتها بالنسبه لحالي المجتمع كمان شايفها بنفس الوقت. بعتقد انه لما حسينا بهذا الشعور بالامان فهمناه للشعور، وبعتقد انه صار اوضح لنا كيف نوصل له نرجع. بس هل نحن رح نسلك هذا الطريق ولا لا ما بعرف. ككوميونتي انه هل رح نرجع دائما نكون مجتمعين وما ونشتغل على نفس الاساس؟ ما بعرف، تعتمد مجهود شخصي بحس من كل حدا. ما بظن الثورة قدرت تعمل كثير اشياء لهلا، لان وقفت بطريقة نون اورجانيك. وين ما وقفت هي وقف العالم. لهلا انا ما في اقول انه شفت كثير اشياء تغيرت. يمكن شفت تنظيمنا عم يتحسن شوي اكثر، بس رجع نام من بعد الكوفيد، بس راجعين وبعد في شغل كثير، وان شاء الله لوقتها يكون رجعنا شوية حياة من بعد انفجار ومن بعد موت بطيء. ترجعنا الحياة تنرجع نقاوم بالطريقة اللي كنا عم نقاوم فيها. وما بتذكر شو سألتك قبل ما أجي، يعني سألتك بس جيت إنه do you think there was an impact؟ ما بظن كان في impact. Again, if anything changed is that we were a bit more seen than we usually are، لأن إحنا مش عم نتخبى، بس عم نكون موجودين بأماكننا الآمنة، وثائبت إنه نزلنا مثل ما نحن على الساحة وشافونا العالم. كنا شوية قائدات أو قائدين أو قائدنا. كنا شوية leaders in what happened, mostly because we've kind of always been, but maybe not on this scale
بس نفس الوجوه يلي كنت فيها، يلي كنت شوفها يعني وجوه بتشبهني، وجوه بشوفها بغير مظاهرات، بشوفها بكل مظاهرة actually. إن شاء الله يكون الغير يلي بحاجة يشوفنا شافنا، كرمال يعرف إنه فيه يجي ينضم ويحكي معنا ونحن موجودين. ومثل ما أنا شفت الأكبر مني لأول مرة شخص يشوفنا نحن يمكن لأول مرة ويحس بنفس الهوب.